السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم مشاهدينا الكرام إلى هذا النقاش على المباشر. سنتحدث عن جديد المنتخب الوطني. اليوم جمال بالماضي عقد ندوة صحفية تحدث فيها عن عديد النقاط الهامة، عن القائمة، عن اللاعبين المبعدين، عن اللاعبين الجدد، عن مباراة الطوغو الهامة التي تنتظر المنتخب الوطني، والغاية واحدة هي الفوز بهذه المباراة وإزالة كل الشكوك في الفترة الأخيرة. يحضر معي الإعلامي طارق قادري. طارق، أهلا وسهلا بك في النهار، تفضل. مساء الخير وشكرا على الاستضافة. يحضر معنا أيضا لاعب جاب العديد من الأندية الجزائرية، سليمان إيلول، أول مرة في النهار. مساء الخير، أشكركم على الاستضافة. شكرا. إذا مشاهدينا الكرام، سنتحدث إذن عن الندوة الصحفية التي عقدها بالماضي. سنفصل كثيرا في كل ما جاء في هذه الندوة الصحفية، لكن قبل هذا نتابع نتابع التدريبات اليوم للمنتخب الوطني، الحصة التدريبية التي أجريت بمركز تحضير المنتخبات الوطنية بسيدي موسى، إذن تحسبا لمباراة الطوغو كما هو معلوم. الحصة شارك فيها جميع اللاعبين بمن فيهم الثنائي رفيق حليش وياسين إبراهيمي، أما رئيس وهب مبولحي فأجرى التدريبات منفردا. كمال مهوي حضر هذه الحصة ورصد هذه التصريحات. Match difficile, c'est un match à l'extérieur contre une équipe qui va essayer de jouer sur ce qu'elle sait faire de mieux, mettre de l'agressivité, et on connaît les conditions, donc c'est un match où physiquement il va falloir répondre présent. Forcément au niveau du terrain, puisque on ne sait pas les conditions qui nous attendent. Après, cette semaine on va se préparer justement pour faire face à ce type de conditions et essayer d'être le plus performant là-bas, Inch'Allah. بيان سور الحمد لله راني فرحان بزاف اللي عاودة تاعي جات في وقتها. كان اوبجيكتيف تاعي هي ندي شامبيونز ليغ والعوده الى المنتخب الوطني. الحمد لله ربي وفقني وان شاء الله نمد اضافه ان شاء الله، بما لا ان شاء الله نجيبوا كاليفيكاسيون من الطوق ان شاء الله. ماضي قال لي يعطيك الصحه اللي شرفتنا في الماتش تاع شامبيونز ليغ، قال لي عندي بزاف وانا نتبع فيك. الحمد لله جات في وقتها، ان شاء الله نمد اضافه ونفرح المنتخب الجمهور الجزائري ان شاء الله. إذا نواصل معكم مشاهدينا الكرام الحديث عن الجديد في هذا اليوم بالنسبة للمنتخب الوطني والتربص الإعدادي لمباراة الطوغو الهامة. طبعا جمال بالماضي عقد ندوة صحفية تحدث فيها عن عديد النقاط بمركز تحضير المنتخبات إذن بسيدي موسى تحسبا لهذه المواجهة الكبيرة، وأكد أن عدم استدعاء بعض الأسماء على غرار فيغولي بالفضيل وبن طالب يعود لعدم اقتناعه بأدائهم في اللقاء الأخير للخضر أمام منتخب البنين. Quand on établit une liste, il y a plusieurs facteurs qui rentrent en jeu, plusieurs critères, notamment celle de leur performance en équipe nationale. Donc c'est une des raisons évidemment que de leur absence. S'ils avaient brillé lors de ce match au Bénin, assurément ils seraient parmi nous. Dans les analyses du match, comme vous avez dit, évidemment j'ai regardé ce match-là et plutôt deux fois qu'une. Évidemment le constat et les analyses techniques doivent être faites et prendre et les conséquences qui en découlent. طيب، هذا التصريح الأول لجمال بالماضي. أبدأ معك طارق. اليوم جديد فيما يخص المنتخب الوطني، خاصة من الناحية النظرية. يعني اليوم بالماضي تقريبا الهاجس أو ربما المشكل اللي كان في المنتخب الوطني أنه فيه لاعبين كانوا يستدعون المنتخب الوطني لكن أدائهم كان ما يقنعش في المنتخب الوطني، وفي كل مرة نشوفهم في القائمة. اليوم بالماضي يجيب ويقول بأنه لم يقتنع بأداء بالفضيل وبن طالب فقررت عدم استدعائهم. هل ترى بأن هذه النقطة مهمة جدا للمنتخب الوطني؟
اكيد لانه حتى يعني ليس فقط جمال بالماضي، نشوفوا ان كل الجمهور الجزائري يعني كان يعني يشترك في هذه الفكره، انه لا بالفضيل ولا نبيل بن طالب قدموا للمنتخب الوطني. نقول لك في السنتين الاخيرتين وما كاش لاعبين يحصلوا على فرصه اكثر من هذا الثنائي. نشوفوا ربما من كاس افريقيا الاخيره، انا نقول لك بن طالب منذ رحيل غوركيف ما زدناش شفنا بن طالب كان في كاس العالم، قدم كاس عالم كبيره، شفناه حتى كي كان مع غوركيف كان يلعب مستوى كثير، لكن في السنتين او 3 سنوات الاخيره نقول لك بن طالب بعيد كل البعد عن المستوى. حتى بالفضيل لا مع غوركيف ولا مع حليلوزيتش ولا مع اي مدرب برز. لكن هناك نقطه مهمه قالها بالماضي، قال لك بسبب يعني مردودهم مع المنتخب الوطني. لان طيب هذه النقطه يعني اللي حبيت تشرح لي فيها اكثر. في كل مره نسمعوا مدربين سواء غوركيف او رايفات مثلا، ولو كانت فتره تاعو قصيره، ايضا ربح ماجد، كان في كل مره عدم استدعاء لاعب يكون السبب واضح انه مصاب او انه ربما لا يلعب كثيرا. اليوم بالماضي خرج الى العلن وقال بانه الذي يقدم في المنتخب يحجز مكان في التشكيله. اكيد هذه ماشي جديده على المنتخب، صارت من قبل فاروق، صارت في وقت حليلوزيتش لما جاء حليلوزيتش جديد جاب نفس الشيء، جرب الاسماء اللي كانت متواجده، زياني وبالحاج ومطمور وعنتر يحيى ونفس الاسماء، وبعدين بدا يصفي. هو الوقت هذا والامر اللي يقوم به الان، لانه احنا لما نتكلم على بن طالب شارك شيء وبن طالب بالمنتخب الوطني شيء اخر. هو حس في البنين، شفنا بعد الخيبه الكبيره انه كي انتهت المباراه، قال الناس اللي حضرت ثم في كوطونو شافته انه كان منعزل حتى يده فوق راسه يفكر، شاف بلي هذا المنتخب بحاجه لدماء جديده، لو يكمل بنفس الاسماء راح يدخل في حيط كما نقولوا احنا بالعاميه، مستحيل يبقى بن طالب، ربما يكون ابعاد وقتي او ربما يكون ابعاد نهائي، ربما حتى هذا بن طالب اللي في كل مره يستدعى ولا يقدم اي مستوى مع المنتخب، لما تحطوا على اليكار ربما مستقبلا راح يعاود يخدم اكثر، يراجع حساباته. لانه نشوفوا بن طالب بكل صراحه في المنتخب الجزائري على العام مشنف، ما يضحك، ما تحس باللي ماهوش آلس في المنتخب، لما يرجع للنادي تحسوا انه عنده حيويه. حتى الاحصائيات مع الشالك هو كان لازم بن طالب يعني يبعد من المنتخب في هذه الفتره بالذات. يعني. سليمان، اليوم هذه الخرجه من بالماضي هو يطبق في هو يحترم عالم التدريب، يعني خاصه بالنسبه للمنتخبات، من لا يلعب جيدا لا يستدعى للمنتخب الوطني. هل ترى بأنه هذه رسالة مشفرة إلى بعض اللاعبين بأنه الذي لا يقدم في المنتخب الوطني أو أمنحه الفرصة ولا يقدم شيء مآله الإبعاد؟ هل ترى بأنه هذا القرار هو رسالة لبعض اللاعبين؟ هي رسالته راهي واضحة، يعني بواضحة لكل وضوح، لأن نحى لاعبين اللي كانت عندهم مكانتهم في المنتخب من قبل، ولكن ورا لكل لاعبين وكل جزائريين اللي يكون مليح نستدعيه، اللي ما يكونش مليح ما نستدعيش، ويعطى الفرصه لكل واحد. دوك يعني كل لاعب جزائري يحمل الوان المنتخب الوطني راح تكون عنده فرصه كي يكون مليح، نهار ما يكونش مليح. سليمان، تتابع المنتخب الوطني اكيد ككل الجزائريين، هل ترى بانه كنا نعيش هذه أنه لاعب لا يقدم في المنتخب الوطني وفي كل مرة يستدعى، ليس فقط بن طالب وبالفضيل، فيه عديد الأسماء. أنا نقول يعني من قبل كانوا 27 حتى 30 لاعب دائما هما اللي يدوروا. هو هنا بدل الرسالة تاعو واضحة، يعني قال هذوك، قالوا كان مليح في المقابلة تاع البنين، كان راني استدعيتهم اليوم. اللي يكون مليح يستدعي، اللي ما يكونش مليح يخلي بلاصة لصاحبه. يعني كاين لاعبين، كاين في الجزائر كاين لاعبين بزاف، يعني بالمناسبة زاد عيط بالليل، يعيط يعني ورا لكل واحد من الجميع اللي يكون مليح نقدر نستدعيه، ما تكونش مليح كما يقول لك تريح. طارق، هل من خرجت بالماضي بأنه بدأ فعلا يطبق في خارطة الطريق اللي أعلنها لوسائل الإعلام في أول مؤتمر صحفي له هنا في الجزائر، بأنه الذي لا يقدم الكثير أو لا يملك فرصة لن أستدعيه ولا مجال للعواطف الآن؟ اكيد بدا يطبق. وانا نزيد نعطيك حاجه اخرى، انه حب يوجه رساله، ابعاد بن طالب وبالفضيل ليس فقط ابعاد هذا الثنائي، هذه رساله لبقيه اللاعبين. انا نقول لك بن سبعيني ما يقدمش في اداء كبير مع المنتخب الوطني، ماندي ما يقدمش في اداء كبير مع المنتخب الوطني، ماندي نشوفوه في اسبانيا من احسن المدافعين،
نشوفوه انت باش انت ماندي توقف انت امام ميسي، امام احسن عملاق مهاجمين في اسمه العالم. برشلونه برشلونه تقدم اداء راقي واداء كبير، ولما تجي للمنتخب الجزائري ابسط المدافعين في افريقيا يراوغك بطريقه هزليه في كاس افريقيا ويسجل عليك. انا نقول لك هذه رساله ليس فقط يعني بالفضيل وبنطالب، هو بدا بالاسوء يعني، وراح يلحق للسيء ولا يلحق البعض للمتوسط. كان ينتظر طايدر ان يكون ضحيه في هذه القائمه، لكن استدعى طايدر. ما رايك في هذا الاستدعاء؟ استدعى، لانه انا نقول لك انا شخصيا، انا يعني نقول لك رايي انا الشخصي، طايدر يقدم في اداء جيد مع المنتخب. كاين ناس كي تشوف المنتخب، انا دوك الى انا ما نشوفش نفس كره القدم لما يشوفوها الناس اللي نشوفهم في مواقع التواصل الاجتماعي، ربما انني غلط وهم يعرفوا. طايدر يقدم في من احسن اللاعبين في المنتخب الجزائري سفير طايدر. ربما لا اوافقك والإحصائية- الراي، ولكن هذا ليس أنا رايي. شوف أنا كي خلاص فيه لاعب وسط انا نقول لك شوف انا كي خلاص دائما كي تخلص المباريات يبعثوا لي شركه خاصه تبعث لي الاحصائيات نتاع كل لاعب فرديا. طايدر من احسن اللاعبين بالارقام. وكاين حاجه ثانيه امبورطونت، ميم الملعب اللي راح يلعبوا فيه ماشي سي با ان غازون ناتوريل، ميم هو على باله علاش استدعى اللاعب هذا وما ما داش هذا، بالك كان ما يسحقش مع. لا سليمان، فتحنا الباب فيما يخص طايدر. انت لاعب وسط، تعرف هذا البوست هذا تعرفه مليح. هل يقنعك طايدر في المنتخب الوطني؟ يعني بكل صراحه ماهوش يقدم في اداء كبير، مي بصح هو يلعب كوريكت او يلعب جوست، ماهوش يزيد زياده اللي يقدر يعاون فيه الفريق. هل هو لاعب وسط ميدان عصري؟ نعرف لاعبي الوسط العصريين يتقدم للهجوم، يساند، الكره الثانيه. سا ديبون المدرب واش راهو يقول له، واش لازم حاجه امبورط. كاين المدرب اللي يقول لك هاي دير الخدمه هذه ما تزيدش، تشوف على باله على باله علاش يقول كون يخرج وكان يفرغ الوسط الميدان تاعو بالك يتحصل اهداف يكون عنده مشاكل في الدفاع. بالماضي لانه عنده طابع هجومي، يلعب بالهجوم. صح، هو شوف ما نقول لك مع المنتخب من اللي جاب بالماضي معروف من اللي كان في قطر يلعب توجور بليزاريا لاتيرو يساندوا بزاف الهجوم. عندك عطال او لعب كره القدم ويفهم الجانب التكتيكي، ماناش تقنيين بصح انا نتبع كره القدم اللي كان في عمري 5 سنوات. لما يكون عندك يعني تلعب نتايا بابراهيمي ومحرز وبونجاح وتزيد لهم يعني معاك لعب معاهم حتى بالفضيل يلعب. كان عندك مشكل في الدفاع، كنت تفرغ كاع الاماكن وزيد لي زاريا لاتيرو يطلعوا، مستحيل لي دو زاكس بن طالب وطايدر طيب. يزيدوا يطلعوا لانك راح تفرغ انت الوسط. طيب هي تعليمات من المدرب. نعطيك مثال مرجعي في كرة القدم. ريال مدريد اليوم فريق قوي في السنوات الأخيرة، الهجوم يقدم يسجل أهداف، ومودريتش تحصل على جائزة ذا بيست. هو متوسط ميدان ولكن نشوفوه في منطقة العمليات رغم وجود كريستيانو وبنزيما إلى غير ذلك. ماشي نفس لوشيما التكتيك اللي يلعبوا به ريال مدريد، بصح توجور ما عندهم ان سونتينال تاع كازيميرو اللي ما يزوجش، تلقاه دائما ان سونتينال. وماشي نفس يعني الجانب البدني. تشوف ريال مدريد كيفاش يهاجموا ويدافعوا، ما عندكش انت هذيك القوه اللي تهاجم وترجع للدفاع في يعني في رمشه عين. وانا نظن الماطي ما يقدرش يغامر باش يصلح كلش في المنتخب الوطني في ظرف تاع 2 و3 شهور. يعني الورشه بدات من الان. اليوم يصلح الدفاع، غدوه الوسط الميدان، ما يقدرش يقول يطلب من اللاعب بالاحصائيات شركه مختصه في الاحصائيات. انا قلت لك اصدقائي يرسلوا لي الاحصائيات بعد كل مباراه بلغه الارقام. طايدر من افضل اللاعبين في المنتخب الجزائري في ال5 مباريات الاخيره. ربما فيه البعض يرى العكس في لا ريكيبيراسيون. البعض يرى العكس. انا ماذا بيا لو كان ناخذ رايي مع التقنيين، لانه انا لو كان نشوف وسائل التواصل الاجتماعي الشعب قاعد يشوف الشعب ما يشوفش نفس الشيء اللي يشوفه تقني واللي يعرف كره القدم. لانه انت لاعب تشوفه باللي في الصراعات الفرديه متفوق ب 85%، في التمريرات الناجحه تاعو حوالي 90%. استرجع في مباراه واحده استرجع 14 كره. لاعب يعني وسط دفاعي ما نقدرش نطلب منه اكثر من هذه الاحصائيات. وهاو بالماضي الاستدعاء تاعو لطايدر ياكد انه هذا اللاعب رغم الانتقادات التي طالت طايدر. هل تعتقد بانه طايدر يقنع بالماضي مثلا؟ اكيد لو كان ما يقنعوش ما يستدعيش، او اللي ما قنعوش ما استدعاهمش. هذه رساله. لا بخصوص يعني. ماندي معاقب في. لا مش ماندي انا بنا معاقب. انا نقول لك اللي ما استدعاهمش اللي ما قنعوش مع البنين ما استدعاهمش. كاين لاعبين تشوفهم ما يقنعوش في المقابلات، بصح المدرب واش يقول له ويديروا اللي هو يقنع. هل طايدر لاعب تكتيكي مثلا؟ تكتيكي من مستوى عالي. طايدر في التكتيك قضيه تكتيك مستوى عالي.
يعرف يقدم يعني المطلوب منه. في بعض الاحيان كان من الناحيه البدنيه كان ناقص، بصح نهار يكون طايدر بدنيا يكون جاهز ويكون يلعب المباريات ينشيني المباريات، طايدر من احسن اللاعبين في المنتخب. هذا الذي نصبو اليه مع المنتخب الوطني. نمر الى نقطة أخرى مشاهدينا الكرام هامة تحدث عنها بالماضي فيما يخص البطولة المحلية، وأكد مرة أخرى بالماضي بأن البطولة المحلية فعلا ضعيفة ومستوى اللاعبين لا يرقى إلى اللاعب في المنتخب الوطني، وأشار بأنه تحدث في السابق عن النفاق في الحديث عن البطولة. تابعوا ماذا قال بالماضي في خصوص أو بخصوص هذه النقطة. Si vous avez la possibilité de faire un retour rapide sur ce que j'avais dit, j'ai pas traité les gens d'hypocrites. Est-ce que j'ai traité les gens d'hypocrites? Alors sortez l'enregistrement. Alors sortez l'enregistrement. Sortez l'enregistrement. J'ai pas traité les gens d'hypocrites, moi. J'ai dit ce discours de parler en sachant que, je répète, le championnat est faible. Je le répète. Ça vous va comme ça? Ce discours-là que peut-être beaucoup de gens, beaucoup d'entre vous partagent, c'est un discours d'hypocrisie. J'ai le discours, c'est pas vous qui êtes hypocrite. Ne prenez pas ça personnellement. Et en plus, quand vous traduisez ça en arabe, ça devient encore un autre mot. Et ce mot-là est vraiment très grave. J'ai jamais traité ça. Je vous ai jamais traité de. D'un coup, vous vous levez tous. Donc. J'ai jamais, ne soyez pas, ne corrompez pas mes propos. Je ne vous ai jamais traité d'hypocrite. J'ai dit ce discours, c'est un discours, c'est de l'hypocrisie. C'est complètement différent. Il y a une très grande nuance. Déjà, il y a une grande nuance quand on dit ça, et il y a encore une plus grande nuance quand on le traduit de l'arabe au français. C'est pas du tout la même chose. Mon affaire, ça veut pas dire ça. إذن هذا بالماضي لم يكن منفعلا ولكن كان صريحا إلى أبعد الحدود. ما رأيك فيما قاله بالماضي طارق؟ هل بالماضي يريد أن ربما يعطي صورة بالماضي للإعلام أو الجماهير الجزائرية بأنه لا يمارس سياسة الإقصاء مثلا في البطولة المحلية مثلا؟ ما رأيك فيما قاله في هذه النقطة؟ شوف واش قال في النقطة هذه، يعني هو ما حبش يتكلم على البطولة المحلية، حب يتكلم على، حب يعني يشرح للناس النقاش اللي صرا، تتكلم على النفاق في هذاك الوقت. أنا أقول لك أنا حضرت يعني ماشي عشرات مئات المؤتمرات الصحفية تاع المدربين تاع المنتخب الوطني اللي يتكلموا باللغة الفرنسية. أنا أقول لك في بعض الأحيان كاين بعض الإعلاميين ما يفهموش اللغة الفرنسية بشكل جيد، ويقوموا يعني ترجمة الكلمات يعني كلمة بكلمة يعني. كلمة بكلمة يعني، وحتى تولي يكريو ان بوليميك. أنا نفكرك مثلا النهار اللي كان صحفي سقسا غوركيف قال له أنت علاش ما لعبتش بدوز اتاكون، وحنا في الشوط الثاني كي لعبنا بونجاح وسليماني بلي دوز اتاكون لعبنا بهم لي دو اون بوينت، دار علينا الفريق الخصم وخسرنا مع غينيا هنايا. واش قال له غوركيف؟ قال له وزافي اوبلي فولينات. هما الفرنسيين يقولوها، كي يقول لك باللي نسيت النظاره تاعك ما حبش يقول لك باللي انت اعمى. هذاك التصريح هذاك طارق سامحني، التصريح كان هذه الكلمه عند التصريح كان قاسي شويه من مش قاسي عند الفرنسيين اللي يفهم اللغه الفرنسيه 100%. هذه بالنسبه لهم يقدر يقولها اي واحد كيما نقولوا احنا بالعربيه ماكش تشوف مليح، ماكش انت ما شفتش الماتش مليح. هما كي يقولوا نسيت النظاره تاعك ان بروفيرب فرونسي محسوب انت ما شفتش معايا الماتش مليح، تما انت ما انتبهتش باللي لعبنا كثر ما حضرتش الماتش. هذه الناس فهموها. نفس الشيء بالماضي كي يتكلم على لو ديسكور، هو شوف كان قاسي بعض الشيء كي يتكلم على ليبوكريزي وكذا. كاين الناس يقدر يفهمها في روحه، لان هو حاب يفهمهم باللي كيفاش الجزائريين كلكم تقولوا البطوله ضعيفه وغير الميداليست على ما عيطش فهمونا. حاب يقول يعني كان نقول يعني المستوى تاع البطوله تاعنا مليح، تما نقدر نقول بلي شويه ايبوكريت هكذا حاب يفهم. بصح الناس ما فهمتهاش مليح، فهمتها بلي شغل معني عليهم ديريكتومون. كاين الناس اللي ما تفهمش مليح. طيب استدعى بعض اللاعبين في البطوله المحليه، هل استدعاء كان ضروري مثلا بانه اللاعبين هذو يستحقوا تواجد في المنتخب الوطني، أم أنه ربما يريد تصليح بعض الأمور مثلا لأنه فتحت النار على بالماضي فيما يخص البطولة الوطنية؟ ما رأيك في استدعاء شيتا مزيان وأيضا بدران اللي كان استدعاء اضطراري؟ ما
هو شوف باش يقول لك المدرب هل هو هذا- استدعاء، سامحني طارق نعيد السؤال، هل هو استدعاء يعني في المعايير بأن هذا اللاعبين يستحقوا التواجد في المنتخب الوطني؟ بالنسبه ليه يستحقوا، لانه هو ما يخضع للضغط تاع حتى واحد. معروف بالماضي انه يدير عنده راسه خشين ويدير واش يقال له راسه. هو مد يعني عطى لي زيكسبليكاسيون علاش استدعى هؤلاء اللاعبين. انا نقول لك لاعب كيما شيتا صح من اللاعبين القلائل في الجزائر اللي كيما نقولوا يميتريزي لو بوست تاع سونتينال. ان سونتينال ما لازمش يكون عنده نزعه هجوميه، لازم عنده كيما نقولوا ان رول تاع لي ميليتير هو الصح، عنده ان رول بريسي لازم يديروا. هل مظلوم اعلاميا شيتا مثلا؟ ما نقدرش نقول لك مظلوم اعلاميا، لانه الاعلام في العالم كله يتكلم كثير عن المهاجمين. لما نقول لك انا تقول انت ماكيليلي في وقت كان مظلوم اعلاميا، نقول لك مظلوم اعلاميا. الناس تتكلم على زيدان، كان هو الركيزه هو ريال الركيزه، مدريد. لانه لا كل واحد سونتينال ما يبانش. او تايدر يقول لك ماشي كبار اللي ما يكونش عندهم لو سونتينال تاعهم مليح يجوزوا اكوتي يونكيسيو بزاف ولا تكون لا رولونس ماشي مليحه. هل راح نشوفوا سليمان، راح نشوفوا ثوره في وسط الميدان المنتخب الوطني؟ هل تعتقد بانه الان راح نمر لمرحله اخرى، لوجوه جديده في المنتخب الوطني خاصه في وسط الميدان؟ شوف المدرب راهو يسيي كل يوم ويسيي لاعبين زوج ثلاثه جدد حتى يلقى الله كما يقول لك 16 17 جوار تاع الله بون فورمي ثلاثي تاعو. الوسط، خاصه ثلاثي الوسط. هو راهو يسيي ماشي غير في الوسط، ما في الدفاع ويبدل اشاك فوا يبدل ويحوس لا كويزون اللي تكون مليحه بين اللاعبين اللي 11 رونترون اللي يكونوا مليح اشاك فوا يبدل او يدير كاين دي جوار دي ميليو تيران بالك ما يخرجوش مع لي ديفونسور هذوك، هو اشاك فوا يبدل حتى يلقى لي 11 تاعو ان شاء الله مليح. باستثناء شيتا، من هو اللاعب الذي تراه طارق في نظرك يستحق التواجد في وسط ميدان المنتخب الوطني؟ شوف انا في الهجوم، انا وصل هذا الميدان الهجومي، انا بلايلي تبعته في دوري ابطال افريقيا، عنده مستوى كبير يوسف بلايلي. لاعب اللي يتعاقب عقوبه بسنتين ويبقى ما يلعبش كره القدم ويرجع يلعب في البطوله الفرنسيه وبعدين يلعب في الترجي. وكاين نقول لك باللي شارك بنسبه كبيره في تتويج ترجي تونسي في دوري ابطال في الاسكندريه، كبيره حتى حتى في نصف النهائي، حتى في رادس، حتى في نصف النهائي مع بريميرو دي اغوستو، حتى في الادوار اللي قبلها قيمه عاليه. انا نقول لك لا تحدث عن متوسط الميدان. وسط الميدان انا شوف انا بن خماسه لو كان المستوى تاعو يعني ستابل نقول لك ممكن يستحق التواجد، لكن مع اتحاد العاصمه بن خماسه عنده وجهين، في بعض الاحيان يقدم مباراه كبيره وفي بعض الاحيان، وانا اقول لك انا دائما مع اللاعبين اللي لعبوا في المنتخبات الشابه، تدرج لعب في المنتخب الاولمبي ولعب بن خماسه لي جوز اولمبيك كما نقولوا حنايا في البرازيل، لعب مستوى عالي امام لاعبين دوكا يلعبوا. لو كان تروح تشوف دوك منتخب نيجيريا راه مكون تقريبا 80% من اللاعبين اللي لعبوا الالعاب الاولمبيه 2014 2016 في البرازيل. هما اللي فازوا علينا في النهائي لما خسرنا. لا في التصفيات ايضا، تصفيه كاس العالم كاس العالم زادوا فازوا على، هما اللي فازوا على المنتخب الاول الجزائري. يعني عديد اللاعبين رقوا الى المنتخب الاول. انا نقول لك هذا بن خماسه نشوفوا انه يستحق يتواجد ولو في قائمه 23. اعطيك اسم مثلا سليمان، لو نحن نلعب في افريقيا، الظروف الافريقيه، البعض يقولوا بانه اكرم جحنيط مظلوم في المنتخب الوطني، يقولوا بانه لاعب وفي ظل التراجع الرهيب هذا في وسط الميدان المنتخب الوطني، لاعبي الوسط يقولوا لماذا لا يستدعي اكرم جحنيط مثلا؟ شوف لاعبين الوسط حنا موجودين بزاف في الفريق الوطني، سورتو كاين دي جوار يلعبوا على ليترونجي، يعني شكون راح تنحي ابراهيمي، تنحي محرز، تنحي فغولي، تنحي كاين بزاف هذاك لو بوست، دوك ما بقاوش لي ميليو تيران بزاف بنزيه كاينين بزاف. عندك المشكل الكبير اللي يقدر اللاعب المحلي دوك كان يطيحوا في دي ميليو ريكوبيراتور، يعني كيما قال لك سونتينال ولا اللي يجوا من البعيد، هذوك هما اللي يكون عندنا مشكل. سينو وسط الهجوم كاين بزاف، ما تقدرش تكون تنحي ابراهيمي، تنحي شكون تنحي محرز، فغولي ماهوش يلعب، ماهوش قادر، ماهوش لاقي بلاصتو. لو نضع مقارنه مثلا بين طايدر وبين لاعبين مثلا بين بنغيث، اكرم جحنيط وطايدر، هل ترى بان طايدر افضل منهم بكثير بالصوره اللي متداوله في وسائل التواصل الاجتماعي الى غير ذلك؟ شوف ما تقدرش تقارن هكا لاعب مع لاعب، خاطش دوك طايدر عنده شحال، عنده 40 سيليكسيون. واحد اللي عنده 40 سيليكسيون تحتاجه، ماشي كيما واحد اللي عنده 2 ولا 3 سيليكسيون. هذوما انت تجي تلعب كاس افريقيا، شفنا انه في كاس افريقيا شفنا بالخيثر مثلا لاعب كبير، انا من بين اللاعبين اللي يعجبني
بصح كي دخل يعني مع في مباراه زيمبابوي دخل وما عندوش خبره، قدم مباراه سيئه. هذاك النهار قدم مباراه سيئه وتسبب نقدر نقول في خساره، في تعادل المنتخب. وهذاك التعادل هو اللي تسبب نسبه كبيره في الخساره التاهل الى الدور الثاني. انا نقول لك الخبره تلعب دور. نقول لك انا كمدرب نختار طايدر وما نختارش بن غيث او لاعب من اللي ذكرتهم لي نتايا. لكن انا مع يعني ضخ دماء جديده، ممكن بن غيث يكون في المنتخب. طيب سنواصل طارق وسليمان الحديث عن ما جرى او ما قاله بالماضي اليوم، لكن بعد هذا الفاصل. اهلا بكم مشاهدينا الكرام الى نقاش على المباشر. نعود من جديد للحديث عن جديد المنتخب الوطني. بالماضي فصل في عديد الأمور. نمر إلى نقطة تحدث عنها بالماضي. طالب الكاف بالتدخل خاصة فيما يخص المباراة التي تشهد بعض التجاوزات، واعترف أيضا بأن الظروف في الملاعب الإفريقية صعبة جدا. Qu'on vous empêche de vous entraîner ou d'aller voir le terrain avant, ça aussi je pense pas. Mais bon, ce folklore, il existe un petit peu partout, pas à ce point-là. Ça, c'est normalement des situations qui doivent être sanctionnées par la CAF, qui n'ont plus rien à voir avec le football, qui n'ont plus rien à voir avec oui, aller jouer en Afrique, c'est comme ça. Non, là, c'est plus du football, ça. إذن طارق، إلى متى تستمر الخرجات في الملاعب الإفريقية؟ كنا نظن بأنه في السنين الأخيرة إفريقيا ربما ارتقت إلى الاحترافية نوعا ما، خاصة فيما يخص التنظيم إلى غير ذلك. لكن ما شاهدناه في غامبيا، وأنت كنت ضيفي هنا في الاستوديو، حدثت أمور غريبة جدا. هل اليوم الجزائر عليها الضغط في الاتحاد الإفريقي لربما حمايتها في لعب المباريات في ظروف عادية؟ ما هي الرسالة التي يريد أن يوصلها بالماضي هنا؟ شوف، أنا ما شاطرش بالماضي الرأي في هذا الأمر هذا، لأنه شوف إفريقيا عندها ظروفها، يعني لازم احنا اللي نتضابطوا مع هذيك الظروف. لأنه المنتخب المصري لما فهم ظروف إفريقيا واندمج معها ولا يفوز بكؤوس إفريقيا. المصريين دوك ما يقولكش ظروف إفريقيا وصعبة مثلا، سواء على مستوى المنتخبات أو الأندية. لازم احنا اللي نتضابطوا، لأنه احنا في الجزائر عندنا الإمكانيات، حتى المغرب، تونس، مصر، بعض البلدان جنوب إفريقيا، لكن بعض البلدان الفقيرة ما عندهاش الإمكانيات. وشفنا في غامبيا، أنا نقول لك، نعاود قلتها لك نهار اللي كنت ضيف معك هنا، ربما ما كاش نظام، كاينه ربما همجيه وقاعدين على حافه الملاعب، لكن الشعب الغامبي مسالم اكثر من الشعب الجزائري. تحدثنا عن النقطه هذه، صحيح. احنا هنا في الجزائر تقدر تصراو ديزانسيدون تاع عنف، في غامبيا مستحيل تصرى. كاين بعض البلدان الافريقيه رغم الفقر، رغم جلوسهم على ارضيه الميدان، لكن تتلعب المباراه يخسروا 5-0 ويصفقوا لك وما يصرى حتى شيء. فيه بعض البلدان الامور تختلف، صعيبه. لهذا قلت لك احنا لازم نتاقلم مع هذه الظروف في افريقيا، حتى حنايا نقدموا يعني المستوى جيد وننساو هذه افريقيا، لانه احنا في بعض الاحيان ننساو ان احنا من افريقيا، احنا ماناش اوروبيين، احنا الجزائر بلد افريقي، ولا حبيت تتاهل كاس العالم ولا تفوز بكاس افريقيا وتتاهل كاس افريقيا، يجب ان تكون افريقي التفكير، لازم كرويا ترى افرقه المنتخب الوطني. صحيح. لازم المنتخب الوطني يخمم انه لانه احنا ما عندناش لاعبين افضل من اللاعبين تاع السنغال ولا كوت ديفوار كما كانوا قويين، ولا حتى دركا نقول لك من بين احسن المنتخبات المنتخب السنغالي. المنتخب السنغالي عنده لاعبين يلعبوا في مستويات كبيره، لكن ساديو ماني لما يروح يلعب مباراه، لما يجي يعني يلعب مباراه هو في غامبيا، ما يبقاش يقول احنا افريقيا والملعب عيان وهكذا، يلعب هذيك المباراه كيما يتقمص الثوب الافريقي. سليمان، اليوم بالماضي عنده دور تكتيكي، دور تقني، خطط الى غير ذلك. هل عنده دور اخر بانه اللاعبين، خطابه مع اللاعبين يجب أن نندمج في إفريقيا هذه، يجب أن لا تتفاجؤوا من الخرجات في أي سفرية كانت، يجب أن نكون إفريقيين التفكير، ربما ننتظر كل شيء. هل ترى بأنه بالماضي اليوم يمر إلى هذه النقطة؟ بالماضي هذه مر عليها كلاعب، يعني عنده ان اكسبيريونس فيها من قبل، وعلى باله إفريقيا ما هي سهلة، لازم انت تبع لو ريتم هذاك، ماشي هما يتبعوك، باسكو كان سنة يتبعوك عمرهم ما يقدروا يلحقوك، ولكن احنا لازم نتبعوهم.
على بالو باللي ما يستاهلها افريقيا، على بالو باللي لازم اللاعب يدير في راسه بيلعب في افريقيا ماشي في اوروبا. ننتظر هذا الكلام من بالماضي وتأثيره والنتيجة أيضا بالنسبة للاعبي المنتخب الوطني في قادم المباريات. إلى نقطة مهمة جدا، عودة المتوج مع النجم أو الترجي الرياضي التونسي بدوري أبطال إفريقيا. يوسف بلايلي عاد إلى المنتخب الوطني بعد 3 سنوات. ماذا قال بالماضي عن بلايلي؟ نتابع. Youssef Blaili faisait partie d'une certaine liste élargie que j'avais établie depuis pas mal de temps. Je n'ai pas attendu qu'il gagne cette Coupe d'Afrique pour le sélectionner. Je peux même vous dire que, et il le sait bien, que même quand j'étais en poste dans mon club à Dohil, il faisait partie des joueurs sur lesquels nous étions intéressés. Souvent, quand ce talent est peut-être mal exprimé ou peut-être mal géré, je veux dire, il prend du temps à prendre forme. Donc il est évidemment pas trop tard. On sait que Youssef Blaili est un joueur très talentueux dont l'Algérie a besoin et aura besoin dans l'avenir. Je pense qu'il a pris beaucoup plus de maturité. إذن هذا كلام بالماضي عن يوسف بلايلي. طارق، أكيد بأنه يوسف بلايلي تابع تصريح بالماضي. هل هذا هو المدرب الذي سيعيد بلايلي إلى المنتخب الوطني؟ هل سنرى بلايلي أساسي في المنتخب الوطني؟ إذا طبق بالماضي نفس البرنامج يعني البدني والذهني والتكتيكي اللي طبقه مع يوسف المساكني في الدحيل، رجع يوسف المساكني يعني من أحسن اللاعبين أحسن لاعب في المنتخب التونسي، رجعه يعني يساعد في الدفاع ويكون من أحسن، هو اللي أهل المنتخب التونسي لكأس العالم. أنا أقول لك بلايلي نشبهه كثير في الإمكانيات الفنية تاعو ليوسف المساكني. عنده إمكانيات في المراوغات، عنده نظرة هائلة للملعب، عنده يعني الكرات الثابتة قوي جدا في الكرة الثابتة، عنده شخصية من اللاعبين اللي يلعبوا واقفين وعنده إمكانيات. أنا أقول لك هذا إلى ينجح بالماضي مع بلايلي هذا الشيء يعني الوقت هو اللي حيقولنا، لكن ما دام قال لو طالون مال جيري حب يقصد أنه حتى قال في كلمته قال بأنه لم أنتظر تتويجه بدوري أبطال إفريقيا حتى أستدعيه. اكيد هو كان حاطه يعني في الكوليماتور كما نقولوا. هو كي قال له طالون مال جيري حب يقول انه بلايلي هذا عنده امكانيات، بصح حتى الان سواء من الناحيه الذهنيه، من الناحيه الفنيه، من الناحيه التكتيكيه، ما كانش واحد اللي اثره وخرج الافضل منه اللي هو الان. هو رجع، لكن مع بالماضي ان شاء الله في المنتخب نشوفه اساسي، ان شاء الله نشوفوا الامكانيات تاعو تتطور كما نشوفوها مع بونجاح. سليمان، لماذا ننتظر في كل مرة اللاعبين، أنا أقصد اللي يلعبوا في البطولة الوطنية وتنقلوا مثلا إلى بطولات أخرى؟ أعطيك مثال، جابوا مشى للإفريقي، بلايلي في الترجي، لماذا حتى نشوفوا ثورة في الفيسبوك مثلا، أصوات تنادي باستدعاء هؤلاء اللاعبين؟ يعني في كل مرة نشوفوا يعني تثار الزوبعة على هؤلاء اللاعبين وفي الأخير نستدعيهم. هل تعتقد بأن بلايلي ظلم في المنتخب الوطني منذ بروزه لما كان 19 سنة 20 سنة في الترجي؟ هل كان يستحق تواجد؟ هل ظلم مع عديد المدربين؟ شوف بلايلي هذاك عنده هذوك 3 سنوات اللور كان صغير، كان يعني بدا يبان بلايلي، ولكن مع المشكل اللي صرا له يعني دوك الان يعني يكون استخلص دروس يعني محال يعني يقدر يدير واش دار. ولكن بالماضي دوك كيما قال لك اللي تي مال جيري، على بالو يسي يجيريه في ليكيب ناسيونال، باسكو من بعد مور ليكيب ناسيونال ما يقدرش يجيريه، دوك يعطي له يعني اللي واش لازم يدير ويطبق، وكان يعاود يمشي في الطريق اللي يقولوا بالماضي. هل ظلم؟ جاوبني بصراحه، هل ظلم بلايلي في المنتخب الوطني؟ من قبل ما نقولكش باستثناء حادثه اللي وقعت له في مشوار، من قبل ما نقولكش ظلم، ولكن تعتقد بانه ما كانش عنده مكان؟ كان الفريق الوطني كان يمشي، وكان فريق مليح، كانوا فيه لاعبين ملاح، كانوا كاع هذوك يبداو يبانوا. كان محرز ما يلعبش، محرز ما كانش يلعب، كان براهيمي كان هذوك يبدا يلعب، ولكن كانوا لاعبين. الاستدعاء كان لا يستدعى هذا اللاعب في المنتخب الوطني، كان عنده في تربص قطر، لكن كان جاي وقته. انا نقول لك كان جاي وقته، كيما راهو دوك على بالو بالماضي باش عيطوا على بالو ما عيطوش هكذاك، باسكو ليكيب ناسيونال على بوزوان دو بلايلي دوك، باسكو نحبوا لا نكرهو، سي ان جوار كي ميريت ليكيب ناسيونال.
او الحق وقته وان شاء الله يلفا كيما يقول سيزي لا ساسون ان شاء الله. طارق، السؤال لماذا أعيد السؤال اللي طرحته لسليمان، لماذا تثار زوبعة عن اللاعبين اللي يكونوا في البطولة المحلية ويمشوا إلى بطولات مثلا إلى تونس أو إلى الخليج، ولا تثار زوبعة عن اللاعبين اللذين ربما الذين منحوا أكثر من فرصة؟ اليوم نشوفوا حساني، نشوفوا طهارت، وما نشوفوش استدعاء لاعبين في نفس القيمة لهؤلاء اللاعبين، ولكن ذنبهم انهم يلعبوا في البطوله المحليه بكل صراحه. لا لانه في كل مره كانت تثار زوبعه، يعني نذكروا في 2014 الشعب الجزائري هو اللي لعب جابو في المونديال. لا لانه شوف، لانه الناس تتبع حنايا. شوف في بعض الاحيان الجمهور يعني ما نعطولوش القيمه الاهميه في المتابعه تاعو. في بعض الاحيان الجمهور يتبع خير من الاعلاميين. انا هذه نعطيها لك، انا شفت بعض الامور لانه الناس تتبع مستوى اللاعب هذا لما يتنقل. الناس تشوف مباريات تاعهم في البطوله التونسيه والامكانيات اللي يدرب فيها جابو ولا بلايلي في البطوله التونسيه مع الترجي. لو كنت تروح تشوف لي زانفراستركتور اللي عندهم الترجي ولي موان دو ريكيبيراسيون، بلايلي تاع اتحاد العاصمه وبلايلي تاع الترجي مش نفس بلايلي، سواء من الناحيه الاسترجاع، من الناحيه البدنيه، من كل النواحي. لانه الناس تبدا تطالب فيه انه يعود، ومستوى البطوله التونسيه احسن من مستوى البطوله الجزائريه. تشوف انه بلايلي ماشي غير بلايلي، تشوف مثلا لاعب مثل عبد اللاوي كي كان في اتحاد العاصمه، لو كان تروح درك دير لو تيست فيزيك لعبد اللاوي اللي كان في اتحاد العاصمه اكيد يكون فيه تطور، في تطور. لهذا تلقى الناس ما نشاركش في البطوله تاع التونسيه والجزائريه، ما كاش فرق كبير. عندهم واحد دو تروا كلاب اللي ملاح كيما حنا. خاطر علاش دوك انت كي تشوف الفرق تاع الجزائر اللي 5 سنين هادو مع الاخرين، حنا مينيموم لاحقوا دومي فينال الكلاب تاعنا، ما ملحقوا الدومي فينال بصح. يعني في الفلاك. هي شوف هي احصائيات تتكلم. احصائيات انا نعطيك حاجه بالبطوله التونسيه، نعطيك الدليل. المنتخب التونسي اللي مشى لكاس العالم متكون 80% من البطوله التونسيه. لو نكونوا منتخب جزائري 80% من البطوله الجزائريه ما نروحوش حتى لكاس افريقيا. هذا معيار. لا هذا معيار بصح، ولكن كي تروح تشوف كي تلعب الفرق الجزائريه مع الفرق التونسيه، بالك الاغلبيه دائما تكون لنا احنا ربحونا في كاس افريقيا. لا ربحونا في كاس افريقيا. ربحك حتى بصح كان ندير الاحصائيات تاع واش في نلعبوا، بالك حنا نلقاو العام اللي فات النادي الافريقي تاهل على حساب بلديه الجزائر، وفي كل مره النوادي التونسيه تتاهل على حساب النوادي الجزائريه، باستثناء نقولوا نادي وفاق سطيف اللي ربح في الترجي في هذاك العام تاع 2014، قدم بطوله كبيره. انا قلت لك المعيار انه هما عندهم لاعبين كيما طه ياسين خنيسي يلعب في المنتخب التونسي والبطوله التونسيه، عندهم عندهم الشعلالي، عندهم حمدي النقاس كان يلعب في البطوله التونسيه، عندهم المنتخب التونسي هو لاعبين البطوله ومشاو كاس العالم ويفوزوا على منتخبات كبيره في افريقيا، فازوا على منتخبات كبيره وتاهلوا لكاس العالم. الا لو نلعبوا احنا بالمحليين ما شكيتش أننا نقدروا نوصلوا ربع نهائي كاس افريقيا ونتاهلوا لكاس العالم. ربما تعرف يبقى رايي بارابور كيما قلت انت، بارابور لي موان اللي دايرينها هما في كره القدم، تروح تشوف لي تيران تاعهم، تشوف تاع لي موان دو ريكوبيراسيون وكذا، راهم بعد علينا بزاف. بصح هذا هو اللي يدخل في مستوى البطوله. انا مانيش نقارن المستوى الفني تاع اللاعبين. ربما في الجزائر كاين مستوى فني احسن من تونس، لكن مستوى الفريق البطوله تتكون من نوادي. مستوى النوادي التونسيه افضل من مستوى النوادي الجزائريه، من بينها طارق يريد ان يقول بانه لاعب في البطوله التونسيه يقدر يكون اساسي في المنتخب ويمشي لكاس العالم، لانه عندهم نفس امكانيات اوروبا، كسوا في لا ريكيبيراسيون في الملاعب. حنا مازال ما عندناش لي تيرانا وين يدربوا، هذه في تونس ما تكزيستيش، ما كاش وين تلعب كما قلت في تونس ما تكزيستيش. فما بالك في اوروبا. وصلنا الى الختام، شكرا لك طارق على كل هذه التوضيحات. سليمان اول مره ونتمنى ما تكونش اخر مره ان شاء الله. شكرا على الاستضافه. شكرا لك سليمان إيلول. انتم مشاهدينا الكرام اوفياء النهار، اهلا او عفوا اشكركم على كرم الاصغاء والمتابعه. الى اللقاء.